واصلي. كان يجي صاحبو داك ومن بعد خلاه شغل كره من ماما صاحبو داك ولا يشوف معايا انا كنت نقرا تما صافي بدا لي ملي كنت mineure اصلا كنت نقرا، كان يشوف معايا الشوفات هذوكا، كي يدخل للدار يبدا يبلاقي عليا يلوح كلمات. سكت انا ومن بعد خلاه في وقت شغل كرهت منه، كنت رايحة غير ونطيح في العلامات. عيطت لي المستشارة تاع الاخر 3 ايام اللي كنت نقرا فيه، حكيت لها الحكاية، قلت لها ها واش يصرى في دارنا، ها واش يصرى في دارنا، على بك نطيح في العلامات. ما دارت لي والو. شغل رحت لخوالي حكيت لهم، قلت لهم ها واش يصرى، ها واش يصرى في الدار تاعنا. اسمحي لي نصحح لك ربما العبارة واسمحي لي ما تزعفيش مني، هذه ماشي دار وانما هذا وكر دعاره. انتم راكم حولتوا هذا الدار الى وكر، انتم مشهورين. هنا ربما السلطات الامنية والقضائية لازم يتحركوا باش يفكوا هذا الوكر، لازم يصدموا يشوفوا واش يصرى داخل هذا الوكر. ماشي عايشه فيه غير انا، كما نقولوا انا والعائلة برك، ام يجيبوا البنات. يجيبوا البنات لداركم يخدموا بهم. هكاك هي.